بسم الله. أصول وضوابط في الإصلاح بين الناس. من سنن الله تبارك وتعالى في خلقه أنه تبارك وتعالى قال: إن سعيكم لشتى. فالناس مختلفون في سعيهم وفي نواياهم وفي قصدهم وفي معيشتهم وفي شتى أمور حياتهم، بل الناس مختلفون في طباعهم وفي أحوالهم وفي كل شيء من شؤون حياتهم، فهذا يحب كذا والآخر يبغضه، هذا يحب كثرة الكلام وهذا يكره كذا، هذا يحب أسلوب كذا، فالناس مختلفون، والأفضل ما كان هديه موافقا لكلام الله ولسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. عندما يقع الخلاف بين الناس ماذا نفعل؟ المتأمل في وضع أحوال كثير من المسلمين يجد أن أكثر الخلافات تكبر عندما يتدخل كثير من الناس في الإصلاح. فسنضع بأسلوب وجيز أصول في الإصلاح بين الناس. هذا الإنسان الذي دعي للإصلاح أول أمر لا بد وأن تكون نيته خالصة لله تبارك وتعالى. قال الله: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. هذا الأجر العظيم لأنه بذل شيئا من وقته، بذل شيئا من نيته، بذل شيئا من حكمته لله تبارك وتعالى. فقال الله: فسوف نؤتيه أجرا عظيما. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وفي آية الشقاق قال الله تبارك وتعالى: فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. هذا الحكم لابد وأن يكون ملتزما بضوابط الشرع، هذا أمر. والأمر الأول أن تكون نيته نية صالحة، وإن كان الضمير عائدا على الزوجين فهذا حسن، وإن كان الضمير أيضا عائدا على الحكمين فهذا حسن. الأمر الثاني وتحري موافقة الشريعة وعدم مخالفة الحكم. لابد وأن يتحرى أن تكون كلامنا موافق لكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يتصادم مع قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن الحق في اتباع كلام الله وفي اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما أن نترك ذلك كما قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. فلا بد وأن يلتزم الإنسان، هذا الإنسان الذي ذهب للإصلاح بين الناس لابد وأن يلتزم بما في كتاب الله وبما في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثالثا تحري العدل والإنصاف ومجانبة الظلم في الحكم. قال الله: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فلا بد أن يتحرى هذا الإنسان العدل والإنصاف ومجانبة الظلم. رابعا التغاضي عن بعض الأمور وعن بعض الألفاظ ربما تصدر من هذا الشخص ومن هذا الشخص، لا يثأر لنفسه، ربما يقال له كلمة، ربما يفعل به بعض الأمور ويلمز به إلى غير ذلك، بل لا بد وأن يلتزم بما قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأيضا لا بد من التثبت وتحري وقوع القول أو الفعل قبل بناء الأحكام. هذا أمر جليل عظيم. عندما نرى أن كثيرا ممن يحكمون في بعض الأمور لا يفهمون شيئا، يفهمون فهما سطحيا، ولكنهم لم يدققوا ولم ينظروا في الأمر، يدخلون لحل الخلاف وهم لا يفقهون شيئا ولا يعلمون شيئا. فلا بد وأن يتثبت وأن يفهم الأمر فهما صحيحا ثم بعد ذلك يحكم في هذا الأمر. وكما يقول العلماء: الحكم على الشيء فرع عن تصوره، فإن تصورنا الأمر وفهمناه فهما صحيحا استطعنا بإذن الله تبارك وتعالى أن نصيب في الحكم. ثم بعد ذلك الحكمة. سادسا الحكمة في التعامل، يعني أن
أن يكون عنده حكمة في الأمر الذي يطرأ عليه، في أن يكون عنده حكمة وفهما فهما طويلا. لا يكون الإصلاح بين الاثنين إلا إذا كان المتصالح فيه حقا من حقوق العباد، لا حق من حقوق الله فلا يسقط حينئذ. إذا كان أمر حق ما بين الإنسان وبين ربه تبارك وتعالى فهذا لا يسقط أبدا، هذا بين الإنسان وبين ربه تبارك وتعالى. أما بين الإنسان بعضهم وبعض بالتراضي يحدث كل شيء. ثم بعد ذلك ينبغي توثيق الصلح، ينبغي بعد ذلك أن نوثق هذا الأمر الذي حدث، لابد أن يوثق وأن يكون هناك شهود في هذا الأمر حتى لا يأتي بعد ذلك هذا ولا هذا ويرجع في عباد الله. إننا إخواني المشاهدين لابد وأن ننظر إلى حكم الله تبارك وتعالى وما يتوافق في ذلك، ثم بعد ذلك نحكم في هذا الأمر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وجزاكم الله خيرا.